السلام عليكم، أنا محمد دومير وهذه قراءة في تاريخ الجزائر. هذا كتاب رائع اسمه موجز تاريخ الجزائر وأصل خلافها مع الولايات المتحدة، مطبوع سنة 1805. حبيت نشارك معكم بعض شهاداته على تاريخ الجزائر المجيد. في 23 جوان 1775 تحرك أسطول إسبانيا يتكون من 6 سفن كبيرة و12 فرقاطة و33 طراد مسلح باه يهجموا على الجزائر، وعلى متن 24447 رجل بقيادة الكونتوريلي المقرب من الملك الإسباني، وكانت عندهم 176 مدفع بحري ومدافع برية وغيرها. في ليلة 1 جويلية 1775 رسى هذا الأسطول في خليج الجزائر، وشافوا أن الجزائريين متجهزين في معسكر كبير في واد الحراش، ولما أراد الإسبان الإنزال ضربتهم عاصفة يوم 2 جويلية فعالقوا في البحر لغاية اليوم السادس. واجتمع ضباط الإسبان وهم غاضبين وذكروا أنفسهم بأنه من عادة الجزائريين أنهم يتظاهروا بضعف مقاومتهم ويجروا العدو إلى كمين. وفي مساء 2 جويلية بدأ الإسبان برمي المدفعية على الجزائر، لكن قنابلهم كانت تسقط في البحر لأنهم كانوا يرموها من بعيد، يعني جايين الغزو وهم خايفين يقربوا. وفي اليوم السابع أعطيت الأوامر لإنزال 9000 جندي إسباني تحت حماية السفن القاذفة للقنابل، ونزلوا بكل أريحية وما خرج لهمش ولا جزائري واحد، ولا طلقة أطلقت من كلا الطرفين. وفي اليوم الثامن تم إنزال إسباني آخر شرق مدينة الجزائر، ولكن فجأة ظهر 80 ألف جزائري ثلثيهم من الفرسان، بصح ما هجموش على الإسبان، ومن بعد زاد عددهم وزاد حتى فاق 150 ألف جزائري. كما قالوا الإسبان لقد جاء لهذه المعركة كل سكان قارة إفريقيا. وهجم هذا الجزائريين على الإسبان اللي كانوا على الأرض، وقتلوا منهم بين 5000 و 6000 جندي، وغنموا 15 مدفع متطور و30 مدفع يدوي، وعدد الجرحى اللي رجعوا أحياء الإسبانيا 2279. ويقول الضابط لقد تركنا من الجرحى أضعاف ما حملناه. ولك أن تتخيل حجم هذا الجحيم اللي لقوه في الجزائر. نتمنى تكون فيه إضافة لمعلوماتكم التاريخية.